السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال يا رب. ومعكم كيف العاده صاحبتكم وحبيبتكم ربيعه في فيديو جديد، وكيف ما تعودتوا معايا دائما تنجيب لكم الجديد. واليوم ان شاء الله جبت لكم هذه الخرقه ديال الجواد خاصه ب 27، خطيره البنات، خصوصا البنات اللي ما تيبغيوش يديروا المجمر على ود الريحه ولا تيكون معهم الزايد في الدار ولا ساكنين في العماره. جبت لكم اليوم هذه الخدمه اللي غتهنيك وغتخلي الراجل طايع خاضع وغادي تحت يديك. كيف ما تتعرفوا البنات، راه الخدمه ديال 27 تتنجح بالزربه مع اي وحده، ومفعولها تيدوم العام كامل. استغلوا البنات الفرصه وطبقوا الوصفات اللي تناسبكم في هاد 27. انا غنزل لكم وصفات متنوعه في هذه الايام هذه ان شاء الله. وبلا ما نطول عليكم البنات، شنو تنحتاجوا لوصفتنا ديال اليوم؟ وهذه هي المكونات ديال الوصفه ديالنا. اول حاجه هي الخرقه او الشرويطه ولا الاثار، كل واحد شنو تيسميها. تاني حاجه تنحتاجوا ليها هي قرعه ديال الزاج او قنينه ديال الزاج خاويه باش غنديروا فيها الخدمه ديالنا. وتنحتاجوا المزهر، واحد القريعه ديال المزهر. وتنحتاجوا لهاد المكونات هادو. عندي هنايا السكر، سكر سنيده ولا الا كان عندكم سكر قطع ديروا قطعه ديال السكر. وعندنا شويه ديال الجاوي اي نوع عندكم ديروه، الا ما عندكمش راه موجود عند العشاب وثمنه رخيص، تاخذوا طريفات ديال الجاوي. وعندنا 7 الحبات ديال القرنفل، 7 الحبات ديال القرنفل او مسمار كما تيسميوه في الدول العربيه. وعندنا هنايا الحرمل البنات حتى تنقيوه عاد ديروا به الوصفه باش ما تكونش فيه شي حاجه اللي غتفسخ لكم الخدمه ديالكم. الحرمل منقي. هادو هما المكونات. وجوج البنات، جوج اعواد ديال الند او عود بخور، جوج عواد ديال الند. صافي البنات، هادو هما المكونات كاملين اللي غنحتاجو في هاد الخرقه ديال الجواد. وشنو اول حاجه تنديرو؟ اول حاجه تنديرو هي تناخدو الخرقه ديالنا ولا الاثر ولا الزيف، وتنبداو نبرموها على الرجل ديالنا اليمنيه، الرجل اليمنى. تنبداو البنات من القدم وحنا طالعين تنبرمو الخرقه ديالنا. وراه فايت ليا البنات وريتكم الطريقه ديال البريم تبدا من القدم وعلى الرجل من الداخل ماشي من برا البنات، الرجل اليمنى من الداخل. وانتم تتبرموا وانتم طالعين، وتكونوا تتبرموا البنات ما تعاودوش تهبطوا، لاننا احنا خصنا الراجل نجيبوه لعندنا تنطلعوا عندنا. تبقاو تطلعوا البنات حتى تتوصلوا للمنطقه الحساسه، الفخذ ديالكم كامل من رجلكم حتى لفخذكم وانتم طالعين، ما توصلوش حتى الركبه وتحبسوا. تطلعوا حتى المنطقه الحساسه وتوليو ترجعوا تاني، تاخذوا الخرقه وتعاودوا تحطوها على القدم ديالكم وتعاودوا تطلعوا مره اخرى. والرجل من الداخل البنات كيف قلت لكم ماشي من على برا. وانتم تتبرموا البنات وانتم تتقراو هاد القرايه هادي، وهاد القرايه غنخليها لكم في صندوق الوصف. شنو تتقولوا البنات؟ حرقت ماك الرقيق بيا تنعس بيا تفيق بيا نسمك وخوك الشقيق بيا تنسى كل مرة في الطريق، بقول الله وبقول الرسول وبقول سيدي محمد المذكور، بقول سيدنا سليمان الحاكم على الانس والجان، بقول سيدنا نوح مالك القلم واللوح، بقول لاله هي بنت هي القاضية حاجة كل ولية، بقول لاله تاجة بنت تاجة القاضية كل حاجة واللي منوضة في السما العجاجة، بقول لاله الغالية بنت المنصور لابسة جلابة السحور القاطعة 7 بحور تقضي لي حاجتي مع فلان ولد فلانة، وذكر الاسم ديال الشخص اللي مصايبه ليه الوصفه. وانتم تتبرموا البنات وانتم تتقراو هاد القرايه هادي، يعني انتم تطلعوا وانتم تتقراو هاد القرايه هادي. عندكم 7 ديال التطليعات ب7 ديال القرايات. مفهوم عليا البنات؟ نتمنى تكون وصلت لكم الفكره اللي بغيت نوصل لكم. موراها تتاخذوا القرعه
ديال الزاج اللي غديروا فيها الوصفه ديالكم. اول حاجه تنديروا هي هاد القرعه هادي تنبخروها بطريف ديال الجاوي، تتشعلوا طريف ديال الجاوي وتتبخروا به، يبدا يطلع الدخان ديالو، وتبخروا به القريعه ديالكم اللي غديروا فيها الوصفه. مفهوم عليا البنات؟ ملي تنبخروا هاد القرعه هادي تندوزو مباشره وتنديروا المكونات. بعد ما تنبخروا القرعه ديالنا تنديروا فيها اول حاجه الخرقه، وثاني حاجه تنديروا الحرمل. الحرمل البنات يكون منقي بحال اللي قلت لكم، وتديروا 7 الحبات ديال القرنفل، وتديروا طريفات ديال الجاوي، وتديروا السكر. الا كان السكر عندكم قطع ديروا قطعه ديال السكر، وتتاخذوا هاد عود ديال الند، عواد ديال الند، وتتقطعوهم بحال هكا وتديروهم مع هاد الشي كامل اللي درنا. وتناخذوا ما زهر وتنعمروا، ما كنعمروش القرعه البنات تلفم، تنديروا غير النص ولا تنفوتوها النص شي شويه. صافي البنات ما تعمروش عليها القرعه. ملي تنكبوا ما زهر تنسدوا القرعه ديالنا. ملي تنسدوا البنات هاد القرعه، بالنسبه للبنات اللي عندهم الخرقه الحجم ديالها كبير ديروا قرعه كبيره البنات، ديروا قرعه بحال هادي وتكون كبر منها. كانت الخرقه صغيره ديروا غير قرعه صغيره بحال هكا. المهم ملي تنديروا هاد المكونات تناخذوا الكوكوط ديالنا، طنجره الضغط البنات اللي في الدول العربيه، تناخذوا الكوكوط وتنصوها بالماء، تنديروا فيها واحد الكميه ديال الماء وتندخلوا هاد القرعه هادي تنسدوها مزيان، وتنسدوا عليها في الكوكوط البنات، وتنديروا الصفاره وتنخليوها تصفر. ملي تتبدا تصفر لينا الصفاره ديال الكوكوط تنحسبوا تقريبا واحد 20 دقيقه، من ربع ساعه حتى 20 دقيقه وهي تتصفر. البنات اللي بغاو يديروا الصوره في الصفاره تقدروا ديروها، التصويره ديالو ديروها في الصفاره، لصقوها على الصفاره ديال الكوكوط وخليو حتى التصويره حتى هي تدور مع الصفاره ديال الكوكوط حتى هي راه زوينه. ما بغيتوش خليو هاد المواد هادي مع الخرقه، خليوها طيب مزيان في الكوكوط. وهذا الشيء كامل البنات امتى تنديروه ليله 27، يعني في العواشر. ليله 27 هي في ليله القدر، ماشي 27 في الليله البنات، ما تخطئوش. نهار 26 غتحسبوا نهار 26 في رمضان في الليل، يعني لا غد ليه كتصبح في وجهنا 27. مفهوم عليا البنات؟ باش ما تخطئوش في الوقت ديال الوصفات. الخدمه اللي غتخدموا الوصفات ديالكم غيكونوا نهار 26 في الليل، يعني نهار العواشر بالضبط، نهار 26 في الليل اللي هي ليله القدر، لا غد ليه عاد كتكون 27. مفهوم البنات؟ في 27 ما تنخدموش، تنخدموا نهار 26 في الليل، تنسميوها حنا الليله ديال 27. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا عليا. بالنسبه لهاد الوصفه هادي واخا ما تكونوش على طهاره تقدروا تصايبوها البنات، تقدروا تخدموها ما كاينش مشكل. البنات اللي ماشي على طهاره واخا هكاك خدموا هاد الوصفه هادي، ومازال ان شاء الله غنزل لكم الوصفات بزاف. المهم قلنا تنسدوا الكوكوط تنخليوها تصفر لينا واحد مده ديال 20 دقيقه، تنطفيو عليها. ملي تتكمل 20 دقيقه تنطفيو عليها تنخليوها حتى تتبرد. تنحلو عليها الكوكوط وتنجبدوها وتنخليو القريعه ديالنا. ملي كتبرد لينا مزيان تنلفوها بشي زويف ابيض ولا فولار ابيض وتنخبيوها. هاد المحبه هادي تتخليوها مخبيه عندكم العام كامل. ملي تتشوفوا الراجل ديالكم عواج ولا كتاخذوا هاد المكونات وكتحركوها مزيان، تتاخذوا القرعه وتتحركوها بالجهد ديالكم البنات. هاد الخدمه هادي تتحركوها بالجهد ديالكم. البنات اللي غيخافوا على القرعه راه ما تطرطقش البنات، راه بحال كطيبوا شي تتعقموا شي مطيشه ولا كونفيتور ولا شي حاجه صايبتوها في الدار، راه تطيبوها في الكوكوط راه عادي، راه ما كتطرطق ما حتى شي حاجه. تبعوا غير الطريقه اللي قلت لكم.
وصافي البنات كتخبيو الوصفه ديالكم مع حويجاتكم ولا فشي مكان اللي نظيف، لفوها بشي زيف ابيض وخبيوها العام كامل. ووقت ما شفتو الراجل ماشي هو هذاك، غتاخدوا هاد المحبه هادي او هاد القرعه هادي وغتحركوها على الجهد ديالكم. خرقه ديال الجواد غزاله غزاله غزاله. طبقوا البنات الوصفات اللي تنزل لكم، ما تبقاوش غير تفرجوا. بغيتكم البنات طبقوا هذه الوصفه. والبنات اللي باغيين الشماع وباغيين، كاين بزاف ان شاء الله ديال الوصفات هاد الايام غنزلهم لكم، خليكم معايا على القناه. والبنات اللي مازال ما تفوسخوش، التفوسيخه راني نزلتها البارح. طبقوا البنات التفوسيخه. عاد بداو الخدمه ديال 27 ان شاء الله. وهذا ما كان في هذا الفيديو، وتنتمنى الفيديو يكون عجبكم. الى عجبكم ما تبخلوش عليا باللايكات، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.